كتجي propulsion، كتدفع برويد اللور، وفيها غير جوج ديال البلايص. ال conduite ديالها راه زوينة بزاف. 0 100 كديرها في 6.6 secondes. السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في review جديد على طوموبيل جديده. review ديال اليوم كما غيبان لكم غادي يكون على واحد السيارة رياضية زوينة بزاف، roadster cabriolet، اللي هي BMW Z4 la restylée ديال la troisième génération. طوموبيله زوينة بزاف، غنشوفوا ال design intérieur extérieur ديالها ونديروا لها test drive في الاخر. الطوموبيله اللي كاينه عند كاريت location de voitures، اللي déjà صورت لكم عندهم بزاف de les voitures de luxe. اللي intéressé وبغى يكري اي طوموبيله غتلقاو ال numéro ديال ياسمين تحت ال description، تواصلوا معاها. انستغرام غادي يطلع لكم، راه كيلوحوا تصاور وستوريات، دخلوا تبعوهم. ما تنساوش ديروا j'aime على الفيديو ونبداو على بركة الله كما العاده. Let's go. Production ديال BMW Z4 راه بدا سنة 2003 الجيل الاول، وهذه هي la restylée ديال الجيل الثالث. وهاد ال finition اللي قدامكم هي العامره pack M اللي كتجي رياضية وشبابيه، و la face avant كما كتبان لكم agressive. Les feux راه كيجيو فيها full LED. عندكم هاد ال signature lumineuse على شكل double L، هما فين كيشعلوا les feux de jour و les clignotants الفوق. عندكم هاد la calandre double haricot، contour ديالها بال chromage كحلة، وفيها les prises d'air اللي كيبردوا الرادياتور، اللي هي الهوية ديال الطوموبيل ديال BMW. عندكم monogramme هنايا ديال BM. BM راه شركة المانية كما كتعرفوا، هي اللي شاده رولز رويس وميني كوبر. عندكم هاد la lame couleur carrosserie، الشكل ديالها رياضي. عاوتاني les entrées d'air في الجنب، حساسات pare-chocs القدام، فيها aide de stationnement avant arrière. وال capot كما غيبان لكم طويل وفيه واحد bombage الوسط dynamique. بالنسبة لل motorisation راه كتجي فيها Essence. 4 cylindres en ligne، 2 litres twin turbo، كديفلوبي 197 chevaux، 320 نيوتن في ال couple. غادي ندوزو الجنب، فيها park assist، كتلقى بلاصة وكتستاسيوني بوحدها. وال profil ديالها الطوموبيل راه هابطة وزوينه بزاف. طول ديالها 4 متر 32 سنتيمتر، poids ديالها كيوصل تقريبا طون و500 كيلوغرام. Les jantes راه كيجيو فيها 18 pouces aluminium، rappel ديال M و monogramme عاوتاني ديال BMW و monogramme عاوتاني ديال موتور سبورت كما كتبان لكم في l'aile. و les sorties d'air حقيقيين اللي كيعاونوا حتى هما في l'aérodynamique. Coques ديال les rétros couleur carrosserie، rabattables électriquement، فيهم répétiteur ديال clignotants وهاد ثلاثة الشريطات كما كيبانوا لكم. الطوموبيله راه roadster décapotable كما قلت لكم، غادي نحلوها غير بالساروت، غادي يبقى مورك. هانتوما كيما غادي تبان لكم وما كتعطلش بزاف باش كتحل، وفيها غير جوج ديال البلايص، هابطة وزوينه بزاف تبارك الله. لور ديال الطوموبيله حتى هو راه agressif، عندكم les feux full LED كيشعلوا على شكل L. وهاد ال béquet مع ال carrosserie ديال الطوموبيله، rappel ديال Z4 بال chromage، monogramme عاوتاني ديال BMW. هنايا sDrive 20 i motorisation اللي معانا، caméra de recul، pare-chocs اللور حتى هو فيه حساسات، les réflecteurs في الجناب اللي كيبينوا الطوموبيله عريضه، و deux sorties d'échappement اصليين حقيقيين ديالها. الطوموبيله راه essence، فيها الصويت، غنسمعكم ال renflage ديالها. وعندكم هاد ال diffuseur بالكحل اللي شكل ديالو حتى هو simple، وهنايا هاد اللمسة هادي ديال marche arrière effet فورمولا 1. بالنسبة لل coffre بطبيعة الحال راه ما كبيرش بزاف، الطوموبيله راه roadster. عندكم هنا واحد ال volume ديال 281 لتر، ما كاينش مساحة. ولور ديال الطوموبيله حتى هو راه زوين تبارك الله كما كيبان لكم، agressif و sportif. ال volume ديال ال réservoir 52 لتر. L'intérieur حنا غادي نشوفوه دابا اللي حتى هو واعر بزاف، وغادي نعاودو نضربوا عليها اخر دوره كما موالفين. خليو لي les commentaires ديالكم اللي كنقراهم وكنجاوب عليهم. هذه المقدمة ديال السيارة زوينة تبارك الله. الساروت ديالها هو هذا، فيها keyless entry، نظام دخول بدون مفتاح. فيه هنايا rappel ديال M. نتعرفوا على l'intérieur اللي حتى هو زوين، وكما العادة غادي نبداو ب contre-porte. Les vitres بجوج électriques، les rétroviseurs électriques و rabattables، les sièges mémoire بجوج ديال الوضعيات، poignées بال chrome، fermeture centralisée، كاين cuir noir، cuir rouge، les surpiqûres بالبيض، واحد l'espace de rangement صغير تحت، les enceintes دايرين بال chromage، و seuil de porte راه badgé M. Les sièges هذا هو الشكل ديالهم، baquet sportif، cuir rouge chauffant كيسخنوا و électrique. وشوفوا لي les ceintures حتى هما فيهم هاد ال rappel ديال ال M. في الجنب راه عندكم l'allumage des feux اللي فيها automatique و l'antibrouillard. وغادي ندخلوا لداخل، الطوموبيله راه هابطة. L'intérieur كما كيبان لكم راه واعر حتى هو. غادي نديماريوها، فيها accès démarrage main libre، bouton باش كديماري. وهاد ال volant هذا multifonction بال cuir à 3 branches، chromage، monogramme عاوتاني ديال M و monogramme ديال BMW. هنا راه كاين régulateur limiteur de vitesse. وهنايا ال volume ديال الصوت كتزيدو كتنقصو فاش كدوزو playlist، commande vocale هي BMW، تليفون كتجاوبو كتقطعو فاش كدوزو playlist، les palettes au volant plus ou moins بال chromage. الجنب كاين clignotant l'appel phare، والجنب الاخر فيها اوتوماتيك حتى هي détecteur de pluie، l'essuie-glace. وال virtual cockpit 10.25 pouces اللي حتى هو واضح وعصري ومغطي بهاد la casquette، و écran 10.25 pouces اللي فيها système multimédia compatible مع Apple CarPlay، Android Auto. فيها des raccourcis في الجناب. هنا les aides de conduite، triangle 4 signal، les buses d'aération كاين جوج هنا دايرين ب chromage، وحده هنايا وحده في الجنب. وهاد les boutons style piano فيهم des raccourcis. les sièges راه chauffants كما قلنا، بثلاثة ديال les niveaux عند conducteur و passager. climatisation راه كتجي فيها automatique bizone. وهاد les boutons هنايا ديال الراديو، volume ديال الصوت كتزيدو كتنقصو فاش كدوزو playlist. prise 12 volts و prise USB و recharge par induction، كتحطو التليفون كيتشارجا. و levier de vitesse الشكل ديالو حتى هو رياضي. boîte automatique ZF فيها 8 ديال les rapports. فوق راه عندكم reverse فاش كطلع لكم caméra de recul مع des lignes de guidage directionnel dynamique كيتحركوا. وفيها حتى park assist كما قلت لكم. neutre، point mort، drive فاش كتسوقوا ملي كديروا levier اليسار كتولي plus ou moins، نتوما اللي كدوزوا les rapports ولا ب les palettes. و parking راه جا هنا. كاين l'anti-patinage، حساسات اللي بغيتو تفصلوهم، l'auto start stop، بوطونه باش كديماري start engine. و les modes de conduite كاين sport، confort، éco، pro، auto hold، frein à main électrique. وهنايا فاش كتسدوا ولا كتحلوا ال capot كما كتبان لكم، اللي كتسد دغيا ما كتعطلش بزاف. واحد بولات هنايا صغار كما غادي يبانوا لكم. هاد rétroviseur électrochrome. و les sièges هذا هو الشكل ديالهم، راه baquet sportif، boîte à gants، فيها مساحة ديال التخزين éclairée ومساحة اخرى ديال التخزين في الجنب. هنايا accoudoirs cuir rouge، فيها les porte-gobelets، واحد prise USB و les rangements كما كيبانوا لكم هنايا. وصلنا لاخر فقره في الفيديو اللي هي test drive. غنضربوا واحد الدورة صغيرة بهاد BMW Z4 facelift ديال la troisième génération. طوموبيله راه كتجي propulsion، كتدفع برويد اللور. وكما قلت لكم ال motorisation ديالها راه كتجي فيها essence 4 سيلندر، 2 لتر، twin turbo، كديفلوبي 197 chevaux و 320 نيوتن في ال couple. ال couple راه فيها مجهد. هانتوما l'accélération ديالها كتجري تبارك الله. 0 100 كديرها في 0.6 secondes، vitesse maxi كتوصل 240 كيلومتر في الساعه. وكاين واحد motorisation اخرى 30 i اللي كتجي فيها 258 chevaux، هادي 20 i كتجي فيها 197 chevaux كما قلنا. puissance fiscale ديالها 11 ديال les chevaux، الضريبة 3000 درهم. consommation ديالها عندكم واحد 7.2 لتر في 100 كيلومتر، هذه اقل حاجه. بطبيعة الحال الطوموبيله essence راه كتكونسومي واحد شويه. la concurrence كتنافس مع Jaguar F-Type، عندكم Porsche Boxster اللي قريبه غادي نصورها لكم ان شاء الله. و les finitions اللي كيجيو فيها راه كاينه confort و Park M. الاثمنه ديالهم من 76 مليون و 1000 درهم كتوصل حتى ل 86 مليون. هي هذه اللي راكبين عليها. هاد les prix هادو hors frais d'immatriculation، hors la taxe de luxe. ال garantie ديالها راه كيديروا معاكم عامين ولا 100,000 كيلومتر. غادي نعاودو نديرو لها اخر accélération باش نساليو الفيديو. فهاد l'espace هذا غادي نوقفو هنايا، غادي نديرو ليها، نحيدو ليها بعدا كاينات l'auto start stop ونديرو ليها mode sport. هانتوما l'accélération ديالها. كما سمعتوا واحد pop and bang حتى هي كتسمع واحد شوية ملي كيكونوا les échappements سخان. وال conduite ديالها راه زوينة بزاف. boîte راه ZF ديال les rapports راه كتكسيري كما كتسمعوا. سمعوا لي الصوت ديال الموتور، راه كتباتيني واحد شويه. شي واحد اللي ما كيعرفش يسوق غادي تقدر تدور به. les modes de conduite راه كاينين هنايا كما وريتكم، و les palettes au volant بغيتو نتوما دوزو les rapports. كما قلت لكم الطوموبيل راه كاين عند كاريت location de voitures اللي déjà صورت لكم، عندهم بزاف ديال الطوموبيلات. اللي intéressé بغا يكريها هاد Z4 يعيش هاد la sensation، les conduites ديالها زوينة بزاف. الطوموبيل راه هابطة وما كتعياش من هاد la sensation ديال l'accélération مع هاد الصويت ديال الموتور، تبارك الله زوينة بزاف. donc هادي المراجعة ديال اليوم، كنتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. غادي تطيح عليا الظلمة والكواليس ديال هاد الشيء راه عارفهم غير خويا محمد باش نصوروا لكم هاد الفيديو. داكشي علاش ما تنساوش انكم ديروا j'aime، تبارطاجيو مع صحابكم وتتبعوني في انستغرام. تهلاو في راسكم حتى الفيديوهات الجاية. peace.